تنزه الله عن أن يكون مغلوبا. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. الله لا غالب لأمره، لو كان مغلوبا يعني عاجزا، والعاجز لا يكون إلها، فالله تبارك وتعالى غالب على أمره، فما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، ما قدر الله أن يكون الله قادر أن يوجده على ما شاء وعلم تبارك وتعالى، لذلك هو فعال لما يريد فلا غالب له. الله تعالى ليس مغلوبا وإنما هو الغالب.